قنوع أضحى في الحياة ماضيا نحو طريق الموج ثم انتهى. يا ابن شام العز كفاك فخرا وشرف أنك رحلت ورائحة مكة لا تزال في قلبك وعقلك وتكسو روحك الزكية العطرة. شاب لكنه رجل تقي يحاور من حوله بروح طيبة واحترام. غاب القمر مسرعا كأن شيئا قد رماه. قنوع ما زال حي بقلوبنا وحاضرا رغم وفاته. لم تغريه الحياة ولا طريق الرذائل، فروحه مسك وطيب وعنبر في وجهه. سلام لروحه العفيفة الطاهرة. كان نجمه ساطعا بين النجوم توهج، نجم لديه حماس ولديه رؤية. لم يتغير على زملائه ولم يتنكر لمعلمه أستاذنا الكبير ياسر العظمة الذي اختطفه وجعله واجهة للمرايا. كان كالشمس في دفئها، في ضوءها، في ارتفاعها وانخفاضها وعلوها. لكن شمسنا لا بد لها من غروب عن واقعنا، لكنها في الغد تعود. وقنوع جزءا منها لكنه ذهب ولن يعود. فجاءنا بخلقه، بتوازنه، بشخصه الكريم المتواضع. يا ابن تلك الأرض التي ولدت فيها وخرجت منها وكبرت، كيف الشام بدونك؟ تكفكف دموعها في غصة، تبكي عليك حسرة وعلى أبنائها الذين واجهوا نفس مصير قنوع. تبكي في نشوة وإكبار وإجلال وتعظيم، وتشم رائحة الجنة من قبوركم أنت وبقية أبنائها، لأنكم شهداء وقنوع من بينكم. يا شام قولي للمدى الكل فيها مسافرا في وطنه أو في الغربة. عليك رحمة من الله يا قنوع. قبلك مات شادي زيدان في غمضة عين ثم انتهى. يا شام قولي للمدى إن الحبيب غائبا وإن أخاه مسافرا ولن يرجع أبدا. صبرا يا أهل قنوع وعفوا يا محبيه. هذا الفتى مجاهد في قيمه ونبله، شهم إنسان طيب وصاحب نخوة. رحمك الله يا ابن قنوع، وآنس وحدتك ووحشتك في قبرك. الكل فيك معجبا، دين وخلق والتزام. ذهب عنا مسرعا لدار أفضل من دار الحياة، دار فيها كل خير وبهجة ورضوان من الرحمن. يا شام قولي للمدى إن قنوع مسافرة.